ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة في كلنا بنطبخ مع زهرة. والنهاردة هقدم لكم إن شاء الله فاهيتا دجاج. آه، مش هقول لكم طعمها رائع ازاي، واحنا ممكن نقدمها لوحديها كده مع عيش التورتيلا ونغمسها بيه كده. ممكن نعملها سندوتشات. طبعا مش هنقدر نستغنى عن البطاطس المحمرة مع الفاهيتا، ومش هنقدر نستغنى كمان عن مخلل الخيار. نبتدي مع بعض بقى نقول المقادير، وإن شاء الله هتلاقوها مع آخر وصفاتي في صندوق الوصف. بسم الله، هنبدأ مع بعض المقادير. أنا عندي هنا نص كيلو صدور فراخ متبلة، كنت متبلها قبلها بيوم. وانا هقول لكم على التتبيله بالظبط، تتبيله الفاهيتا. يا اما هنجيبها جاهزه من عند السوبر ماركت، او من عند العطار، او احنا هنعملها في البيت. نعمل مكونات. عندنا عصير 2 ليمونه هنحطه عليها، انا مكنتش حطاه، انا كنت متبلها بس. وعندنا زيت زيتون. هناخد شويه كده، حوالي معلقتين زيت زيتون. ودي آه الخلطة كاملة اهي. هنخلطهم مع بعض كده، ويستحسن نعملها قبلها بيوم او قبلها ب4 ساعات، تبقى حلوة قوي اما تتبل وقت طويل. الخلطة بقى بتاعت الفاهيتا اهي. طبعا احنا بنزود عليها الملح لو جبناها جاهزة يعني. عبارة عن ايه؟ عبارة عن اول حاجة معلقة صغيرة من الزعتر، ودي اول حاجة عندنا. اول حاجة اهي. وبعد كده معلقة، نص معلقة صغيرة من روزماري، معلقة شطة، 2 معلقة ملح، معلقة بابريكا، معلقة توم باودر، بصل باودر، كمون، فلفل اسمر، كزبرة ناشفة. دي خلطة مكونات الفاهيتا وتتبيلة الفاهيتا. ولو جبناها جاهزة طبعا مش هيكون فيها الملح. بنجيبها من عند العطار او بنجيبها من السوبر ماركت اكياس. هي خلطة على بعضيها كده، بس انا بعملها في البيت لو مش جايباها جاهزة. وطبعا بنحطها على الفراخ مع الليمون اللي احنا حطيناه، ومع معلقتين زيت الزيتون اللي احنا حطيناه. بنقطع عندنا بصل شرايح، حوالي 2 أو 3 فصوص توم مفروم. وعندنا فلفل الوان وفلفل شطة حسب الرغبة. والتوابل دي برضو هنحطها على الخلطة دي. اول حاجة هنعملها، هنروح نحمي الطاسة ونخليها حامية جدا علشان عايزين ندي الفراخ صدمة. وزي ما قلت لكم احنا متبلينها قبليها بيوم او قبليها ب4 ساعات على الاقل، علشان تبقى التتبيلة داخلة فيها وطعمها جميل. هناخد الفراخ بقى نعملها صدمة. ممكن نحط حبة زيت زيتون قبل ما نحط الفراخ على النار، وممكن زي ما انا عملتها كده نحطها على طول، لانها اساسا فيها زيت زيتون. فاللي مش عايزها فيها كتير زيت ما يحطش. احنا بقى ايه، هنصفيها كده من التتبيله بتاعتها عشان تاخد صدمه. مش عايزينها تنزل الميه بتاعتها، لازم الطاسه تبقى حاميه. هندنينا بقى ايه، نقلي فيها ونشوح فيها لغايه ما تستوي. احنا عندنا من 5 ل10 دقايق الفراخ تستوي فيها. ولو عملنا كيلو هننزله في الطاسة على مرتين، لان احنا لو نزلنا الكيلو كله، كيلو الصدور على مرة واحدة، هيضطر ينزل مية معانا. احنا كده واخدين راحتنا في الطاسة، والحرارة كلها متوزعة على الفراخ اللي عندنا، فمش هتلحق تنزل ميتها.
هن هنبتدي نقلب لغاية ما توصل مرحلة النضج دي والفراخ مبتاخدش سوا كتير. هنشيلها بقى، نطلعها من الطاسة ونحط لو احنا عندنا الطاسة فيها زيت اوريدي مش هنحط، لو ما فيهاش هنزودها شوية زيت. ومكان الفراخ هنشوح البصل الاول، بعد كده هننزل عليه التوم، والتوم اول ما ريحته بتطلع بس مش يعني هيدبل، بس نروح منزلين عليه فلفل الوان مع فلفل الشطة، وهنتبله بتتبيلة الفاهيتا. ولو عندنا التتبيلة جاهزة مش ننسى نرش على الفلفل والخلطة دي رشة الملح. هنرجع الفراخ معاها تاني بعد اما دبلوا كلهم، رجع الفراخ علشان نخلطهم مع بعض كلهم ويبقوا متجانسين كده. ومش ننسى بقى نحمر واحنا بنعمل الفراخ ونشوحها كده شوية بطاطس محمرة هناكلها معاها ان شاء الله. نيجي بقى نقدمها مع عيش التورتيلا. انا هعمل طبق ممكن يتغمس، وطبق تاني سندوتشات. فاحنا الطبق ده هنعمل معاه، نسخن معاه رغيفين تورتيلا كده، هنسخنهم على طاسة او طاسة المقلمة دي عشان تدينا شكل التقليمة اللي في العيش اللي انتوا شايفينها دي. عيش التورتيلا بنعمله في البيت او بنجيبه جاهز. انا بجيبه جاهز علشان يعني بيبقى على السريع كده، الاكله دي سريعه جدا وما فيهاش اي تعب خالص. يعني اللي عايز يعمل فراخ متبله عنده في 5 دقايق هيعملها كده. انا حطيت الطبق بالبطاطس بالتقديمه بتاعته. دلوقتي بقى احنا هنروح نعمل السندوتشات بتاعت الفاهيتا. العيش عندنا عيش التورتيلا الجاهز اللي انا قلتلكوا عليه. لو عندنا شوية جبنة موتزاريلا هنستخدمها، شوية كاتشب هنستخدمهم. عندنا مخلل الخيار ده بيخلي طعم السندوتش تحفة. هنقطع بقى المخلل دوت عشان ما يبقاش مكلكع في السندوتش كده قطعتين. واحنا هننقي الخيار هنجيب مخلل الخيار الصغير مش هنجيب الكبير، بيبقى طبعا موجود في السوبر ماركت او موجود برطمانات عند اي بقال. اللي مش هيلاقيه عند البقال هيلاقيه في السوبر ماركت اكيد ان شاء الله. بعد كده بقى هنجيب عيش التورتيلا ونحط بقى شوية فاهيتا من اللي احنا عاملينها الخلطة بتاعتها على شوية بطاطس على المخلل اللي احنا قطعناه، شوية جبنة كده موتزاريلا وشوية كاتشب، ونقفل السندوتش. وعلى فكرة ممكن نستخدم معاه تومية كمان مايونيز، يعني الخلطة اللي احنا عايزين نحطها جوه الساندوتش نحطها مفيش مشكلة. هنعمل بقى كل العيش اللي عندنا وباقي الفاهيتا بالطريقة دي، نعمل واحد على الهادي. بيبقى طعمه جميل وتحفة، والحاجات دي لما نعملها في البيت بتبقى مضمونة واحسن بكتير من اكل بره. اي حاجة بناكلها من بره دلوقتي سهل قوي ان احنا نعملها في البيت وبيبقى طعمها اجمل بكتير طبعا وانضف بكتير، وبنبقى عارفين احنا بناكل ايه بالظبط، وضامنين الفراخ وضامنين اللحمة. ده تاني سندوتش عملته. هنكمل بقى بالطريقة دي، بعد كده نروح نعملهم على الطاسة. طبعا هنسخن الطاسة ونخليها برضو سخنة، ومش هنحط لا فيها زيت ولا اي حاجة، هنحط بس السندوتشات على الناحية اللي احنا لفينهم عليها الاول علشان تتماسك من تحت.
اول ما تبتدي تحمر معانا هنقلبها ونعملها على جميع الجوانب، يعني من فوق ومن تحت، من جنب اليمين جنب الشمال. بعد ما خلصناها نرصها في الطبق بقى، نقدمها. خلاص معاها شوية بطاطس، قطعها بقى دلوقتي كده نوريكم الحشوة اللي جواها شكلها ايه وجمالها. شايفين السندوتش شكله جميل قوي ومشهي. على فكرة الفراخ ممكن تتعمل قطع صدور عادية كده بنفس التتبيلة بتاعتنا، وبعد كده بنقطعها قطع قبل ما نحطها في السندوتش. هنرص طبعا الطبق بقى رصة جميلة كده ونقدمه تقديمة حلوة. نشوفوا الحشوة تاني، وبكده نكون خلصنا الوصفة بتاعتنا، وقد ايه هي سريعة. لو كنا متبلين الفراخ مثلا قبلها بيوم خلاص مش هتاخد منا اي وقت ولا اي مجهود، والعيش هنجيبه جاهز، ممكن كمان نعمله في البيت. يا رب الوصفة تكون عجبتكم، وان شاء الله هنتقابل تاني مع وصفة جديدة وحلقة جديدة. وما تنسوش لو عجبتكم وصفاتي تدوسوا على اشتراك وتفعلوا الجرس وتدوسوا كمان على لايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.